تشابي ألونسو يحذر. ريال مدريد في خطر. شبكة ديفنسا سنترال أكدت أن ألونسو طلب التعاقد مع لاعب وسط جديد في الصيف. بعد اعتزال مودريتش ورحيل كروس، شاف إن الفريق ممكن ينهار من غير بديل قوي. الاسم الأول على القائمة هو فيتينيا، نجم باريس سان جيرمان. ألونسو شايف إن فيتينيا هو الخليفة المثالي في خط الوسط، لكن الصفقة مش سهلة، لأن باريس متمسك باللاعب والعلاقة مع ريال مدريد متوترة. السؤال: هل ينجح الريال في خطف الصفقة؟ ولا الحلم هيروح؟